كيفاك؟ راه اسمعني صاحبي، حاجتي بيك في موضوع برجولية، نحبك تعاوني. تفضل اشكي، مرحبا، ان شاء الله خير. استنى الساعة، خارج انت توا؟ وانا نجم نخرج ونخليك في هالطقس؟ الدنيا شاعلة البر، فيش تحكي؟ انا باش نرجع الريدوات، نحي حوايجي ونرقد. برجولية حتى كان مش خارج سكرني شوية، خليني نرتاح، راني تعبت يا معلم. ايوه، اجا للصحيح. برجلة كان باش تروح لتونس هزني معاك، تعبت لنا يا خويا، راني كل يوم وانا نخدم 24 ساعة وانت لا ترتاحني لا شتي لا صيف. وقتاش واحد يمشي لتونس ويرتاح؟ اصحابي الكل مسلكينها غاد، الضو ديما يقص عليهم، قال لك ال climatiseur ات الكل يضربوا في النوم وشيخين. لا يزي بلا ضحك وشوف لي خيط لتونس، نحب نقطع برجولية، خاطر غاديك هما حاجتين: يا ما الضوء يقص وبالطبيعه باش تضرب النوم، يا ما الضوء يجي غالي وكيكا تتلز العباد تسكر ال climatiseur باش ما تجيش الفاتورة غالية، وكيف كيف انا رابح في الحالتين، مش كيما الهنيه ديما نجبد يا صاحبي. تعرف المتنبي قال؟ ايش قال؟ مصائب قوم عند قوم فوائد. ما فهمتش، اما مش مشكل، يجي نهار ونقطع. يا تونس يا تونس.